هدايا spécialement باش c'est un vidéo pour, c'est vidéo de réponse concernant les emails اللي لحقوني من عندكم. اولا الايميل اللي لحقني من عند نوجود، je crois هدايا نوجود، رضوان، احمد، رامي هدايا concernant la langue اللي انا نهضر بها. donc نسيي الى اقصى حد انني نتكلم بالدارجة ديالنا باش يوصل ال message. Pour être pédagogue لازم يلحق ال message للجميع ان شاء الله. ثانيتها الفيديو هذا c'est une vidéo de réponse concernant les graphes. تما قال لك باللي بعث لنا شوية les graphes باش نشوفوا كيفاش نديروا les graphes. اليوم خيرت حاجة، اليوم نعطيكم un graphe، اليوم نتعلموا كيفاش نديروا des graphes circulaires. من بعد المرة الجاية نتعلموا نديروا كيفاش نديروا la rubrique تاع les graphes هي في l'insertion. هادو هما les graphes، les types de graphes كاع يتاك. دوك نشوف لكم كيفاش كاين les types de graphes، histogramme linéaire، l'histogramme les empilés، les histogrammes 3D، les barres. نتعلموا كيفاش نخدموا هادو ما شاء الله، les circulaires هادو. اليوم نتعلموا graphe circulaire، نتعلموا حاجة. اليوم ناخذ un exemple concernant في la réalisation par exemple ou bien في la service commercial. ها اليوم ناخذ service commercial. ها انا je suis pas commercial mais ناخذ في service commercial، ال domaine ماشي تاعي mais معليش. Des vendeurs، ها ناخذ vendeur، ها vendeur. ها في ال vendeur هذا كيما قلنا سيدي احمد رضوان، هذا رضوان، ها احمد هذا لي، وهذا احمد هذا قالنا ال PowerPoint، قالنا est-ce que تقدر ديرنا فيديو. المرة الجاية ان شاء الله بين الفيديو تاع Excel و Excel ان شاء الله نديرو PowerPoint. ورامي، ها ناخدو trois graphes. ها رامي، هادو les vendeurs هادوما عندهم réalisation، عندهم objectif وعندهم réalisation، عندهم objectif وعندهم réalisation. Donc هادوما les vendeurs، donc عنده objectif، exemple simple، objectif، وعندهم réalisation. Puisque عنده objectif عنده réalisation، donc عنده un taux، le taux ديالهم هدايا. هادو نديروها gras ونسيو كيفاش نخدمو ال graphe ديالنا هذا باش يولي esthétique. نديرو له un quadrillage اللي هو بال gris، ها نديرو un quadrillage بال gris. Donc هذا par exemple هذا عنده 1500، objectif ديالو 1500، هذا عنده 1450، هذا عنده 1200. بالك عنده secteur ديالو mais pas assez fameux، بالك secteur mais فاهم la rentabilité و les objectifs difficiles d'atteindre، هادي هي 1200. هدايا ناخدو تما ال quadrillage، يعني traiter les trucs esthétiques بزاف. علاش l'esthétique؟ Parce que l'image vaut mille mots. كي يكون un tableau، كي يكون عندك un tableau de bord وين فيه les données بانو مليح، ما كان له ما بدون تعليق وبدون ما تعبرش على الشعور تاعك، هو وحده يتكلم مع كي يشوف ال directeur ديالك ولا responsable ديالك، وحده يعبر عن نفسه. هذا réalisa، هذا احمد هذايا رضوان هذا réalisa، نقولوا réalisa 450، هو هذايا réalisa، هذا احمد هذا réalisa، الاخر رضوان 450، احمد هذا réalisa 560، ها par exemple هذا réalisa 800. ها هذا malgré secteur. Donc le taux ديالي plus 1 moins 1، le taux ديالي هو هذايا، le taux ديالي هو la réalisation divisé على les objectifs. Donc يعطيني un pourcentage. ال pourcentage ديالي هدايا، donc ها هو هذا هو ال pourcentage ديالي، وين نديرو بال gras ها باش يبان كبير كدايا. ها donc هذه هي، هذا réalisa. Donc هاي la réalisation ديالي هنا. Donc كاين غير هذا اللي réalisa، c'est-à-dire au-delà de la moyenne ديالو، au-delà de 50%. Donc غير رامي هذا هو اللي réalisa. هذه la cellule راح نكريوها من بعد نقول لكم l'utilité ديالها. Un moins واش réalisa. Donc هذه ونديروها بالروج، نقول لكم بعد علاش درنا هذه، ونخليوها هكذا mini gras. base هذا نديروه comme graphe de base. واش نقولوا له رحنا la sélection la source de données ونجيكتيو فيه هذا ال graphe، نجيكتيو هاك تشوف circulaire donut un anneau لداخل، وما نسميوهش، نخليوه graphe كيما رانا نشوفو. وهنايا نجيكتيو له des portions. Donc نكليكيو point virgule 1 2، تما عندي 2 points 3 4 5 حتى نلحقو ل 20. عندي normalement هكذا، normalement 20 points، عندي 20، الله يبارك. ها شوف عندي 20 points، هذه ما نسحقهاش. هذا c'est un graphe de base، هذا نسيليكسيونيوه ونقولوا له في la mise en forme عطيلي sans contour. ها ونقولوا له ها هادو les contours هادوما بال blanc. ها عندي graphe. دوكا هدايا نكليكي ندخل في la mise en forme تاع الطابلو ديالي ونروح la couleur ونقولو remplissage unique ونخير couleur orange simple. ها خيرتها orange simple. دوكا عندي 20 portions هنايا في ال 20 portions، هذا c'est un graphe de base، هذا graphe de base. واش ميزو لو كان هذا نحط فيه les données تاع service commercial، هذا ال service commercial نحط فيه les données ديالي هادو، فيزيونيه ونحط فيه les données ديالي هادو، les données ديالي هاو service commercial نحط فيه les données ديالي واحد بواحد. دوك هدايا نحط فيه les données تاع رضوان. كيفاش نحط فيه les données تاع رضوان؟ Donc je vais sélectionner، ناخدو هو ونسيليكسيوني ونقولو ajouter لي رضوان. هذايا ها رضوان le nom و les données ديالي هما هادو، هما ها. وعلاش هادي la couleur هادي خديناها بالروج اللي هي هادي 70% اللي ما ترياليزاش. دوك واش رياليزا 30%. لو كان نكليك عليه c'est la réalisation، ها ال point 1 هذا اللي كنشوفو فيه هو la réalisation تاع السي رضوان. نسيليكسيونيوه ونقولوا له هذا ال graphe ف l'anneau ما تعطيهوليش sous forme تاع anneau، اعطيهولي sous forme تاع secteur. دوك راك تشوفوا les types de graphe. ها انا خيرت هذا ال côté، خيرت هادي la rubrique هادي ال graphique recommandé. دوك عطاهولي هكذايا. دوك هدايا انا هاد ال côté rouge ما نسحقوش. دوك نروح ال remplissage نديرو uni ونقولو هاد عطيهولي blanc بصح condition. شتو انا واش صرا هنا؟ ناخدلو ال remplissage ديالي، ناخدو نديرو 15%، نديرو 15%. واش صرا؟ Ça se voit بلي كاين superposition تاع les graphes. ها هم les graphes ديالي. Donc je vais هنا faire la transparence تاع ال graphe ديالي اللي راهو superposé خديتو. Mais هذا نسحقو انا، هذا ال graphe اللي راهو اللي راكم تشوفو فيه في ال bleu هذا هو اللي نسحقو، وهذايا اللي راني حاب يبان لي. شتو كي نحيت له la transparence 100%. Donc عطالي هادي عطالي هادي la partie، هادي la partie représente quoi؟ Représente la réalisation تاع السي رضوان. Donc عطالي la présentation تاع السي رضوان. دوك هادي، دوك انا باش دوك هنا كملت c'est bon ال graphe ديالي، ça y est c'est bon فيناليزيتو. نكتب هنايا السي رضوان، ها réalisation رضوان، réalisation رضوان، بلا ما نكتب réalisation نكتب directement رضوان. ها parce que بالي c'est هذا هو رضوان. دوك نزيد باش pour rendre هذا ال graphe esthétique نزيد نسيريلو des cercles ونحطو هنايا هاهو، وناخدلو sans contour، ها نديرو sans contour وناخدلو un remplissage يبان شوية شباب عليه باش يعطي حاجة esthétique. ناخدلو par exemple gris clair، ها un gris clair، ها انا حطيتو ونكليكي هنايا ونديرلو هنا égal، اعطيلي les données تاع هذا تاع السي رضوان. ها عطالي 30%. نروح نعطيلو بوليس مليحة شابه اللي هي اجنسي ونكبرو شوية. ها اجنسي، ها عطيتلو هنا calibré، نعطيلو هادي باش يجي شباب. ها شوفوا. 780. شتو le taux، شتو كيفاش يخرج graphe. واش ميزو لو كان نقولو شو بعدين نحبو نردوه dynamique، نردوه dynamique، نقولو سي رضوان هذا لا لا réalisa 950. شوف شتو كيفاش يطلع كاع. واش ميزو لو كان نقولو سي رضوان هذا réalisa 250، réalisa 250. شتو donc صح. ونزيدو نشونجيو هذا le type de graphe اللي شفناه دوكا، نعاود نبدلوه هاي باش نزيدو ناكتيفيو حاجة مليحة. نديرو copier ونديرو coller ونقولوا له هذا ال graphe عطية لنا تاع السي احمد. ها هذا ال graphe، le même graphe، نحيو la réalisation تاع السي رضوان ونقولوا له هذا ديرو عطية لنا بال bleu. ها نشونجيوه نردوه bleu ونقولوا له هدايا، نقولوا له بلي هذا ال bleu. شوفوا لو كان ندير حاجة واحدة اخرى، هذا ال bleu هدايا نقول شوف حندير copier copier، راح ندير coller. شتو واش صرا؟ شوفوا واش صرا. وراح نقول له ها نزيد نقول له اعطيني copier coller. شتو واش ميزو لو كان نشونجيو les couleurs تاع هذا؟ ها la mise en forme تاع les couleurs، ها uni نقولو اعطيهولي gris. واش ميزو لو كان تحتاني ثاني نزيد نقولو اعطيهولي روج. شوف راني شونجيت، شتو كيفاش انا شونجينا ال graphe ديالنا هذا. وهذا واش تميزو لو كان نزيد نعاود نشونجيه؟ راك تشوفو l'anneau هذا نشونجيلو l'anneau، شوفو واش صرا. شتو كيفاش ولا ال graphe ديالي. هذا ال graphe دوك نديرلو la superposition ماشي تاع رضوان، mais نديرلو la superposition تاع السي احمد. ها وهذه هي la réalisation تاع السي احمد. ونزيدو نديرلو copier coller ودوك نمدولو تاع السي احمد اللي هي la réalisation ديالو شحال، اللي هي 39. ها هي عطاني 39. ودوك نبدلوها ونديروها agencer، ودوك نشونجيوها بصح tellement l'anneau il est très petit هنايا، donc je vais changer même ال caractère ديالو راهو كبير هنايا. دوك نشونجيه de telle façon باش يدخل يتنسير لداخل. De telle façon باش يتنسير لداخل. ها دوك هذا même la couleur ديالو نبدلها نديرها bleu clair. De telle façon باش يتنسير لداخل. هذا تاع سي احمد. دوك de telle façon معليش هيا راح نديروه هنايا une couleur blanche ونديرو contour rouge هاي باش يجي esthétique. شتو دوكا كيفاش نمدو هيئة مليحة. بصح هذا مازال باش نديروه علاه، باش لازمنا ندخلو les données تاع سي احمد. دوك وين نروحو لهنايا ناجوتيو les données ديالنا. واش نقولو سي احمد هذا اجوتيه، بصح les données ديالو وراهم. راني نسيي نهضر بالدارجة ديالنا كيما تفاهمنا. هام les données ديالو هاهم، ونديرو له OK كيما درنا مقبيله. دوك هدايا كيما درنا مقبيله نشوفو له les modifications. سي احمد وراه راهو لتحت ماشي anneau mais صرات la superposition. راك تشوفوا هنا صرات la superposition. وين هدايا في la couleur ديالي هدايا ناخدو بال blanc، ناخدو بال blanc. donc هدايا راح نعطيلو couleur، راح نعطيلو ال 15، وهدايا نديرو بال blanc ونعطيلو 100%. donc هذا هو اللي راح يبان لي. ونعاودو نانجيكتيو les données ونعاودو نانجيكتيو ال cercle ديالنا. réalisation تاع سي حماد. في la réalisation نقولوا له بلي نتا رياليزيت ماشي 500 mais رياليزيت 790. شوفوا كيفاش صرا، شتو ال cercle يتبدل يتشونج. واش ميزلكم نقولوا له رياليزات 1000. Donc هنا réalisation معناتها 7%، رياليزا هذا رياليزا 1000. شوفوا واش يصرا. هادي هي l'utilité تاع هذا ال graphe. نزيدو graphe واحد اخر de telle façon باش نوصلو اننا نشوفو كاع les types هادوما تاع ال graphe. Copier هذا، copier coller. نشوفو graphe واحد اخر. ناخدو graphe واحد اخر. هذايا في la réalisation ناخدو les données هادوما تاع السي احمد. ناخدو un graphe واحد اخر اللي هو في ال portion. نكليكيو عليه. في la sélection تاعي هنايا عندي نسوبريمي هذا، نسوبريمي ajouter. ناخدو un graphe par exemple هذا، ناخدو سيرامي و les données ديالو هاهم سيرامي، هاهم les données ديالو هادو هما. ونقولو له OK، وهذا نشونجيوه de telle façon باش يخرج لي sous forme تاع l'anneau. هذا هو، هاو سيرامي هاو. Donc عندي ال graphe تاع رامي. هذايا واش ميزو لو كان نقصولو شويه، نقصولو شويه. واش ميزو لو كان هذايا نشونجيه، هذا نشونجيه، هذا نشونجيه rapidement. شوفوا نتعلمو كيفاش نشونجيه rapidement de telle façon باش هذا يولي كبير. نديرو له هنا 15. Donc la réalisation ديالو 67%. Donc هذايا نشونجيوه de telle façon باش يبان بلي هذايا راهو ونبيزوتيوه. خديناها في ال gris، في زوج راهم في ال gris. هذا ناخدوه 15. شفتو كيفاش صرا؟ شوفوا ال graphe ديالي كيفاش ولا ال graphe ديالي، هاو كيفاش ولا. والتحتانيين هادوما كي نحب نبيزوتي donc un graphe داخل graphe، نحي هادي ما نسحقاش، donc يولي عندي un graphe داخل graphe. هادي la réalisation تاع السيرامي. Donc ها هو ال graphe ديالي، نعاود نديرلو نجيكتيلو هادو les données هادوما، نعاود نجيكتيلو، نعاود نجيكتيلو، نجيكتيلو هادي. Donc نعاود نكبرها. درتها deux quatre، deux quatre هاهي. ونعاود هادي 67% ماشي تاعو. Donc نعاود نجيكتيلو données هادي هاي 67% بلا ما نكبرها بلا ما. واش ميزو لو كان نقولو بلي هذا نحيه خرجو، نقولو هذا السيرامي هذا رياليزا 1000 يعطي لي 35. Un graphe qui est impeccable qui est magnifique. Donc les trois types تعلمناهم، تعلمنا هذا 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 هكذا. شكرا على حسن انتباهكم. اي استفسارات، اي تفاهمنا على ال PowerPoint normalement ما بين الفيديو تاع Excel و Excel نديرو PowerPoint ان شاء الله. اي استفسارات بعتهم لي في الايميل. الشعار ديالنا، نتعلموا باش نتفوقوا، نتعلموا.